السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من الكيمياء للتحولات حمض قاعدة. إذا هنايا بالنسبة لدراسة محلول مائي ليبوبروفين. إذا هذا كاين في الامتحان الوطني الدورة العادية 2018 بالنسبة ل SVT. نبداو بالدراسة الأولى اللي هي دراسة محلول مائي ليبوبروفين. أعطى قياس بي اش محلول مائي ليبوبروفين تركيزه سي اللي هي 5 في 10 أس ناقص 2. القيمة بي اش 2.7 عند درجة الحرارة 25. معادلة تفاعل نموذج ليبوبروفين والماء تكتب على الشكل التالي. السؤال الواحد بين أن هذا التحول محدود. السؤال واحد إذا تحديد باش نعرفوا أن التفاعل هل هو محدود أم لا. دائما كنمشيو كنحددو تحديد نسبة التقدم طو، وهي طو كتساوينا اكس اكيليبر على اكس ماكس، اولا طو كتساوينا اكس فينال على اكس ماكس. بحال هكا. باش كنحدد هاد الحاله هادي خاصني نمشي نحدد الجدول الوصفي. الجدول الوصفي عندنا هنايا المعادله اللي عاطينا. اذا نعتبر ان نضع الحمض سي 3 باش يسهل عليا الكتابه ديالو اش 18 او 2. اذا هو اش و اذا هذا غير فقط كمعطيات انا ممكن نعطيها بحال هكا. الا كنت غادي نديرهم مثلا في الامتحان ضروري خاصني نحطهم كمعطيات. ثم القاعده المرافقه ديالو سي 3 اش 17 او 2 موان. اذا هي ا موان باش يسهل عليا فقط الكتابه. اذا باش نصاوب جدول الوصفي، اذا شنو عندنا اش زائد اش 2 او اللي غتعطينا ا موان بلس اش 3 او بلس. فقط للتذكير ان اش هو الحمض ديال الايبوبروفين هو هذا، ثم ا موان هي القاعده المرافقه ديالو. انا عطيتهم هنايا باش يسهلوا عليا فقط الكتابه. هذه ممكن ديروها في الامتحان، ما كاين حتى شي مشكل، غير هو اكونديسيون الا ما عندكش حاجه في المعطيات خاصك تبين عليها انها اش كتعني ليا، باش ما يجيش المصحح هو كيعرف ان كاين عندنا البروفين في الليبوبروفين كاين في التمرين وانت حاط لي اش وما يعرفش شنو هي. اذا بحال الطريقه ممكن ديروها مقبوله في الامتحانات. بالنسبه للجدول هنايا، الجدول الوصفي راه سهل بالنسبه للرسم ديالو، فقط كيبقاو لينا غير المعطيات اللي غادي نحطهم هنايا. اذا اش 3 بلس. هنايا عندنا الحاله الاولى، ثم الرسم ديال الجدول راكم كتعرفوه. النموذج راه كاين مباشره، كاين هنايا المعادله. بطبيعه الحال هنايا كاينه كميه الماده كنكون كاتبه كبيره، كاينه كميه الماده بالمول. الا غندير انايا عند الحاله البدئيه ان 0 ديال اش. هنايا الماء راه وفير اون اكسي، ثم هنا كاين 0. هنا عند حاله اكس، عند الحاله الوسطيه اكس، هنا اكس فينال اولا اكس اكيليبر، ثم هنايا اكس ماكس. اذا هنا اكس فينال اولا اكس اكيليبر راهما بحال غير هنا كيكون عندها توازن، هنا كنكون وقفنا في واحد النقطه. ثم هنايا اكس ماكس. اذا غتبقى عندنا هنايا ان 0 ناقص اكس. طونسيون مادام ان الكويفيسيون كاين واحد هنا اذا كاين هنا واحد. ثم هنا تكون عندي واحد الاكس هنا كاين معامل واحد كنحط هنايا واحد، كون كان هنا جوج غنحط هنا جوج، ثلاثه الى غير ذلك. ثم هنا ان 0 ناقص اكس اكيليبر ولا اكس فينال. هنايا اكس اكيليبر وهنا اكس اكيليبر. ثم هنا ان 0 ناقص اكس ماكس. ثم هنا راه الماء وفير، هنا اكس ماكس، هنا اكس ماكس. تري بيان. اللي مطلوب مني انا نحدد هنا هو قلنا طو. اذا طو كتساوينا اكس اكيليبر على اكس ماكس. ملي كنحدد اكس اكيليبر كنجي نحددها من هنا. ها هي فين هي اكس اكيليبر. من الجدول ركزوا مزيان لان هاد التمارين بحال هادو كيبقاو يتعاودوا. من الجدول عندنا ان اكيليبر ديال اش 3 او بلس كتساوي ان اكيليبر ديال ا موان كتساوي اكس اكيليبر. ها هي كميه الماده ديال ا موان
هي نفس كميه الماده ديال H3 بلس اللي تكونت ليا هي اكس مينا اكس اكيليبر. الوغ انا كنقلب انايا هنا على التركيز لاني H3 بلس كميه الماده ديالها ما كنعرفهاش، ولكن انا كنعرف واحد البي اش، لان اصلا عطينا حنايا واحد البي اش اللي كتساوي لنا 2.7. اذا غنحتاج هاد البي اش هادي. سي بون. الوغ اذا كنعرف عندنا كميه الماده مع البي اش عندهم علاقه مع التركيز ماشي مع كميه الماده. اذا نقسم هنايا على في، ونقسم هذه على في، ونقسم هذه على في. اذا غتعطينا تركيز ديال H3 بلس اون اكيليبر كتساوي لنا التركيز ديال القاعده اللي هو القاعده المرافقه ديال الحمض الهيبوبروتين كتساوي لنا اكس اكيليبر على في. الوغ انا لقيت اكس اكيليبر. الوغ اكس اكيليبر اللي هي في في التركيز ديال H3 بلس. دائما كناخذوا التركيز ديال H3 بلس، ما كناخذوش التركيز ديال اموال، لان ما عندي حتى شي معلومه على اموال، عندي فقط التركيز ديال H3 بلس اللي هو في التركيز في 10 أس ناقص بي اش. علاش؟ لان بي اش كتساوي لنا، كنعرفوا ان بي اش كتساوي لنا ناقص لوغاريتم ديال H3 او بلس. هذه غير كتذكير. الوغ الا بغينا H3 او بلس التركيز ديالها راه هي 10 أس ناقص بي اش ماتيماتيكمون. علاش كنضرب هذه في ناقص واحد كتجي لي هنايا وكنرفع 10 أس وكنرفع هذه 10 أس وكطلع لينا 10 أس ناقص بي اش الفوق، و10 أس لوغاريتم H3 بلس هي H3 او بلس. فوالا انا لقيت اكس اكيليبر. الوغ هنايا بقات لنا اكس ماكس. بما ان الماء وفير فإن ان ماكس بطبيعة الحال ان ديال اش كتساوي ليا هي ان زيرو ناقص اكس ماكس كتساوي لنا صفر. علاش؟ فإن نكملو هنايا فإن اش متفاعل محيد. الا كان الماء وفير متفاعل محيد، سيبوزو انه ما كانش عندي الماء هنا، كان عندي واحد الكومبوزي اخر، يعني كاين واحد المتفاعل اخر. باش كنمشي نحدد اكس ماكس كنمشي نقلب على شكون هو المتفاعل هذا. شرحت في الفيديو اللي فات، كنمشي نقلب على اكس ماكس اللي كاين هنا، يعني شكون هو المتفاعل المحيد الاول والمتفاعل المحيد الثاني، وكنقارن ما بين اكس ماكس الاولى اكس ماكس الثانيه، واللي هو عنده اصغر اكس ماكس هو هذاك المتفاعل المحيد، وهذاك هي اكس ماكس اللي غادي نبقى خدام بها. اذا اكس ماكس كتساوي ليا هي ان زيرو اللي هي سي فوا في. الوغ بالنسبه للسي هنايا معطيانا سي ماشي سي او لا سي شي حاجه. الوغ وبالتالي اذا طو كتساوي لينا اكس. فين هي الطو؟ ها هي. الوغ اكس اكيليبر. شنو هي اكس اكيليبر؟ اللي هي في 10 أس ناقص بي اش مقسومه على سي فوا في. اذا اختزل في مع في، اذا طو غتساوي ليا اللي هي تطبيق عددي مباشر 10 أس ناقص 2.7 مقسومه على التركيز ديال سي هي 5 في 10 أس ناقص 4 في 10 أس ناقص 2 اللي هي صغر من 1. وبالتالي التفاعل محدود. سي بون. جوج واحد. احسب قيمة كيو ار اكيليبر خارج تفاعل المجموعة الكيميائية عند التوازن. الوغ غنخلي هاد لابارتي لأن فيها الجدول غادي نحتاجو، وغادي نمشي. إذا العلاقة ديال كيو ار اكيليبر غادي السؤال جوج واحد. كيو ار اكيليبر. الوغ لدينا، الوغ باش كنحدد كيو ار اكيليبر اش كيساوي ليا؟ كنجي المعادلة هو التركيز ديال النواتج. إذا التركيز ديال أموال عند التوازن في التركيز ديال H3 او بلس عند التوازن مقسوم على التركيز ديال الحمض عند التوازن. طبيعة الحال في التركيز ديال H2O، ولكن التركيز ديال H2O دائما كيكون با كونفونسيون، يعني كنعطوه هو واحد. الوغ من الجدول لقينا ان التركيز ديال H3 او بلس كيساوي التركيز ديال اموال. اذا ممكن ترجع الفيديو غادي تلقى ان هذه كتساوي لنا اللي كتساوي لنا اكس اكيليبر على في. فوالا. اما هنايا هذه كنقسم على في هو التركيز ديال هذه كيساوي لنا التركيز ديال هذه. الوغ بقى لنا التركيز ديال اش. الوغ كنمشي عند الحاله التوازن. الوغ من الجدول
نفسه قسنا من الجدول كمية المادة عند التوازن ديال AH، هذه هي كمية المادة عند التوازن ديال AH كاملة اللي هي كتساوينا N0 ناقص إكس إكيليبر. هنا باغي التركيز، إذا غنقسم على في، نقسم هذه على في ونقسم هذه على في ونقسم هذه على في، اللي غتساوي ليا التركيز ديال AH أون إكيليبر اللي غيساوي ليا سي فوا في مقسوم على في ناقص إكس إكيليبر على في اللي هي هذه اللي هي H3 بليس ناقص H3 بليس. مشات لينا في مع في اللي غتبقى تساوي لينا بطبيعة الحال هي سي ناقص تركيز ديال H3 بليس، والتركيز H3 بليس علاقته مع بي اش راه كاينه. الوغ غتولي عندنا مباشره تطبيق عددي ابليكاسيون نيميريك اللي غتساوي لينا التركيز ديال ا موان في التركيز ديال H3 بليس هي التركيز ديال H3 او بليس او كاري مقسومه على سي ناقص تركيز ديال H3 او بليس. اذا شاتولي عندي هنا تطبيق عددي مباشره. اذا تركيز H3 بليس هي 10 أس ناقص جوج في 2.7، إذا 2.7 ديال بي اش. سي اللي عندي شحال القيمة ديالها، سي التركيز ديالو هي 5 في 10 أس ناقص جوج ناقص 10 أس ناقص 2.5 8.3 في 10 أس ناقص 5. فوالا هادي هي القيمة ديال كيو ار كيليبر. الوغ غنمشي ديرو هنايا الكالكيل، هادي راه جوج تبان لكم هنايا. تري بيان. الوغ استنتج قيمة بي كا للمزدوجة 3. هنا بالنسبة لبي كا 3 1 بي كا سهلة. في حالة خذوا هاد لاستيس هادي، إلا تفاعل ليا حمض مع الماء بي كا أولا كا هي نفسها كيو ار إكيليبر. إلا تفاعل ليا القاعدة مع الماء ماشي هي كيو ار إكيليبر. أتونسيون، إذا بما أن AH يتفاعل مع الماء، يعني AH حمض يتفاعل مع الماء، فإن كا كتساوي لنا كيو ار إكيليبر. alors تقول لي كيفاش ان كا كتساوي لنا كيو ار إكيليبر يتفاعل ليا الماء الحمض تفاعل ليا مع الماء. كنعرفوا ان كا اش غتساوي لنا، لان كا كتساوي ليا التركيز ديال القاعده في التركيز ديال H3 او بلس، ماشي هو التركيز ديال النواتج على التركيز ديال المتفاعلات، لا، هذيك كا ثابته التوازن سوما على التركيز ديال AH. اذا بصفه عامه كا راه درتها في فيديو قبل، التركيز ديال ا موان يعني التركيز ديال القاعده بصفه عامه في التركيز ديال H3 بلس مقسوم على التركيز ديال الحمض. حتى ولو كانت قاعده كيبقى عندنا دائما التركيز ديال القاعده في H3 بلس مقسوم على كا على التركيز ديال الحمض اللي هو نفسه كيو ار إكيليبر. إذا بي كا بطبيعة الحال هي ناقص اللوغاريتم ديال كا كتساوي ناقص اللوغاريتم ديال كيو ار إكيليبر. إذا اللي غتساوي ليا ناقص اللوغاريتم ديال 10 أس ناقص 5 8.3 في 10 أس ناقص 5. إذا بي كا إذا ناقص اللوغاريتم ديسيمال ديال 8.3 ديسبويسونس موان 5 اللي غتعطينا 4.08 فوالا هادي. من بعد غنمشيو لمعايرة محلول المائي ليبوبروفين. إذا هنايا غنمشيو للمعايرة مباشرة. المعايرة شنو درنا هنا فيها؟ الوغ نوديبو قرصا يحتوي على الإيبوبروفين حسب بروتوكول محدد من أجل الحصول على محلول مائي اس. الإيبوبروفين حجمه في اس. الوغ ولا عندي واحد المحلول في اس كيساوي ليا 100 مليلتر. الوغ شنو ذوبنا واحد القرص ديال ليبوبروفين، حصلنا على واحد المحلول اللي هو في اس كتساوي 100 مليلتر. للتحقق من كتلة البروفين الموجود في هذا القرص نقوم بمعايرة حمض قاعدة في اس بواسطة محلول مائي لهيدروكسيد الصوديوم تركيزه المولي باستعمال تركيب تجريبي ممثل في التبيانة. بالنسبة للتبيانة هنايا راه عندنا التبيانة كيبان لكم تمايا. السؤال هنايا
واحد جوج يعطي اسماء العناصر، واحد جوج. اذا اسماء العناصر التجريبيه رقم واحد رقم جوج رقم ثلاثة. الوغ بالنسبه رقم واحد رقم جوج رقم ثلاثة ثم كاينه رقم أربعة تما. الوغ بالنسبه رقم واحد بطبيعه الحال هيدروكسيد اولا محلول هيدروكسيد الصوديوم. رقم جوج اللي هو بي اش متر، بي اش متر. ثم رقم ثلاثة محلول ايبوبروفين، الايبوبروفين اللي هو داك اش. ثم رقم أربعة بيغات سحاح. غنمشيو جوج من بين المنحنيين واحد جوج في الشكل من المنحنى الذي يمثل بي اش اون فونكسيون دو بي. بطبيعة الحال هو المنحنى رقم واحد. إذا جوج راه هو المنحنى. إذا بي اش كتساوي اف دو بي اون فونكسيون دو بي، المنحنى رقم واحد. حدد مبيانيا قيمة الحجم في بي او. إذا مبيانيان ثلاثة جوج في بي او مباشرة. مبيانيا ملي كنقول مبيانيا هي هذيك القيمة اللي كاينة هنا. الوغ هنا محددة، هي بين هي القيمة نفسها اللي كاينة هنا اللي كاين فيها المنحنى الثاني اللي هي تقريبا جوج ربعة ستة ثمانية 10 مليلتر. 10 مليلتر اللي هي 10 مليلتر. سي بون. احسب قيمة أو اكتب معادلة التفاعل حاصل خلال معين نعتبره كليا. الوغ 4 جوج نفس المعادلة اللي كتبقى تعاود في المعايرة اللي هي إذا عندنا ال AH غيتفاعل لينا مع ال OH موان اللي غينتج لينا عليه ال A موان بلس H2O. ملي كنقول هنايا التفاعل الكلي إذا كنستعمل سهم واحد دائما في المعايرة كنستعملو سهم واحد. الوغ احسب قيمة Na كمية مادة الإيبوبروفين في المحلول S. الوغ 5 جوج عند التوازن. عند التوازن كمية المادة ديال AH اللي هي Na كتساوي كمية المادة ديال OH موان. الوغ Na ديال AH كتساوينا OH موان. شنو عندنا فيها OH موان؟ OH موان عندنا CB في VBE. تطبيق عددي مباشرة اللي غتساوينا CB اللي هي التركيز ديال القاعدة اللي استعملنا CB 1.94 في 10 أس ناقص واحد فاش في 10 مليلتر، يعني 10 في 10 أس ناقص 3. إذا هنايا 1.94 10 أس ناقص جوج يعني 10 أس ناقص 3. إذا 10 أس ناقص 3 مول هادي Na. تري بيان. الوغ من بعد اللي مطلوب يستنتج قيمة M كتلة البروفين الموجودة في القرص وقارنها بالقيمة المشارة أو المشار إليها في اللاصقة. إذا هذه بقات لنا آخر سؤال 6 جوج تحديد M. الوغ لدينا Na كتساوي Ma مقسومة على الكتلة المولية ديال الحمض اللي عندنا. إذا حنا شنو بغينا Ma اللي هي Na في Ma. الوغ هنايا بالنسبة للكتلة غادي نلقاها في الحجم اللي عندي ديال 100 مليلتر. اتونسيون لاش لأن درنا المعايرة ديال 100 مليلتر بكاملها. إذا تطبيق عددي مباشرة Na اللي هي 1.94 في 10 أس ناقص 3 في الكتلة المولية ديال الحمض اللي عندنا عاطينا هنا في المعطيات. الكتلة المولية الماس مولير اللي هي 206. الوغ Ma في 10 أس ناقص 3 غرام اللي هي 400 مليغرام. وبالتالي
اذا هنا السؤال المطروح قارن قارنها بالقيمة المشار إليها، وبالتالي نحصل على نفس القيمة المشار إليها أعلى أو لا في اللاصقة. في اللاصقة، إذا اللاصقة شنو فيها؟ فيها 400 ملغ اللي كاينة في القرص، سيكفي أن هاد 400 ملغ يعني كل قرص يحتوي على 400 ملغ من لاسيد ليبوبروفين الخالص. يعني قرص مثلا نقولوا واحد فيه واحد 600 غرام، راه فيه غير 400 غرام 600 ملغ، فيه غير 400 ملغ ديال لاسيد ليبوبروفين. اذا هنا كنكونوا اننا انتهينا من هذا الفيديو هذا، وانتهينا من التصحيح ديال الكيمياء في المرحله او الجزء ديال تحولات حمض قاعده. ونتمنى ان شاء الله لكم التوفيق، ونشوفكم ان شاء الله تعالى في فيديو اخر. بالنسبه للامتحان غنخلي لكم في لابار ديسكريبسيون